أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنفقتم وما أنفقتم من نفقة من نفقة أو نذرتم من نذر من نذر فإن الله فإن الله يعلمه يعلم وما للظالمين وما للظالمين من أنصار من أنصار. إن تبدوا الصدقات إن تبدوا الصدقات فنعما هي فنعما هي، وإن تخفوها وإن تخفوها وتؤتوها وتؤتوها الفقراء الفقراء فهو خير لكم فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.